شوف ملاوي بتعمل ايه بص طب شوف ملاوي بتعمل ايه اه يا ملاوي يا أبها ايه العظمه دي كلها بسم الله الرحمن الرحيم انا كمصري وابويا مصري بحب الشعب الملاوي الشقيق ملاوي دي بلد التاني ملاوي الاخوه زي ما يقولوا انا بقول لك ده الملاوي وانت مصرية يا ملاوي إيه قالوا راحوا المونديال حكوا عنا حكاوي عملوا فيها ابطال قطعتهم الملاوي قطعتهم الملاوي قطعتهم الملاوي, الملاوي, الملاوي بحبك يا ملاوي وقلبي حب حاير بحبك يا ملاوي وقلبي بحبك حاير كفانا يا ملاوي انك هزمت الجزائر انك هزمت الجزائر ايه الله يا ملاوي حلوه يلا يا ملاوي يا ام الدنيا مصر وجماهير مصر مع الملاوي يا ملاوي يا حب يا ملاوي يا امي سامحوني ايه دوسني دوسني سامحني الو عز الو عز سامحني عنه تاب هودي بعد نترفيو عملته نتاع الجزيره مشيت عملت شريبه مية وين جيت؟ لو لو, لو عز اسمعني شنو نعمل انترفيو مع الكابتن تاع المنتخب المصري؟ لو سي يا خوتريك شنو رايك؟ ها ودي شنو شنو شعورك بعد الخساره اللي <دتعالي> انت <applause> نتاع الجزائر؟ بسم الله الرحمن الرحيم باسم واسم كل المصريين بعبر على اسفي الكبير واسفنا الكبير والجامد تجاه هزيمه المنتخب الجزائري ده انا كنت ببكي على الجزائر شنو؟ كنت تبكي؟ من هذا شنو؟ والله العظيم ما انا عارف انا هيته هنا